تحضيرات تعرف مثلنا مثل كل الأندية تحضيرات مؤخرة بسبب الحرب، يعني أو منا حجة، بدنا نشتغل أكثر، بدنا نتعب أكثر، بدنا نعمل مجهود أكثر مع الشباب، هن بدهم يكونوا جديين أكثر، لنكون نحن فريقنا معنا فريق ممتاز جدا، فريق منافس على لقب، أنا برأيي فريق منافس، يمكن مع شوية تدعيمات بعد، الفريق ممتاز جدا جدا جدا، شوي نرجع للجدية، نرجع للشغل الصح، الفريق منافس. مجموعتنا كانت سهلة بصراحة يعني، بس نحن كمان فريقنا عم بيكون كثير منيح، وعم نلعب هلا مباريات ودية، لعبنا مع الصفا، لعبنا مع الزمالك، فريقين كثير منيح، كثير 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 فريق منيح، ونحن فريق ما يعني لا يستهان به، نحن حاطين عيننا على اللقب هيدي السنة إن شاء الله، ما بنوعد لأنه بس توعد بتصير مطالب، نحن قد ما فينا نشيل الضغط عن اللاعبين، نحن حابين نكون منافسين وإن شاء الله بنكون منافسين.